السلام عليكم. الملياردير النيجيري عبد الصمد رابيو الذي يعد من أغنى رجال الأعمال في العالم ويحتل في إفريقيا المرتبة السادسة كسادس أغنى رجل في إفريقيا. كيمتلك عبد الصمد رابيو أكبر مصانع السكر والإسمنت في نيجيريا، ولديه أيضا نشاط كبير في العقارات، وعنده أكبر القرى السياحية في نيجيريا وخارج نيجيريا، فنادق، فيلل، عمارات، مكاتب، اللهم بارك. عبد الصمد رابيو من مسلمي نيجيريا، ومعروف عليه السخاء الكبير ديالو لدرجة أنه يثير الشكوك لدى الرأي العام في نيجيريا. بحال مثلا في شهر نوفمبر اللي فات من سنة 2025 صرف عبد الصمد رابيو مكافأة لعمال إداري وموظفي المصانع والشركات ديالو، مكافأة قدرها 21 مليون دولار، 21 مليار سنتيم مغربية، مشات غير تداور مع العمال والموظفين ديالو للعدد ديالهم بالالاف. وكانت دعايه كبيره ليه اللي خلى كاع الصحف المحليه والافريقيه وحتى العالميه يتكلموا عليه. وعلى ما يبدو ان عبد الصمد رابيو عجباته هذه الدعايه، فقرر هذه المره يديرها في الرياضه الاكثر شعبيه على مستوى العالم اللي هي كره القدم، ويستغل الحدث الاهم في القاره حاليا اللي هو كأس إفريقيا للأمم في المغرب 2025. وبحكم أن عبد الصمد رابيو معروف عليه حبه لكرة القدم، فقرر أنه يستغل فرصة وصول منتخب نيجيريا إلى الدور النصف النهائي، واللي كتسناه مباراة مصيرية ضد منتخب قوي اللي هو المنتخب المغربي منظم هذا الدورة. وهنا عبد الصمد رابيو عارف صعوبة المهمة، فقرر أنه يحفز عناصر منتخب نيجيريا بحوافز ومكافآت مالية خيالية مقارنة بهذوك المكافآت اللي كتعطيها لهم الاتحاد النيجيري لكرة القدم، اللي اصلا متاخر على دفع مستحقات ماليه للاعبين في اخر شهر. فهنا عبد الصمد رابيو قال للاعبين ما ترفدوش الهم للمشاكل تاع دفع مستحقات من الاتحاد النيجيري، فها هي المكافاه الماليه اللي كتسناكم في حاله ما انتصرتوا على المنتخب المغربي وتاهلتوا للنهائي. والمكافاه هي كالتالي: 500 ألف دولار لكل لاعب بعد تخطي المنتخب المغربي والوصول للنهائي، بالاضافه ل 100 ألف دولار لمسجل الهدف. يعني هنا احتمال نشوفوا عاوتاني مشادات كلاميه بين اوسيمين واديمولا لقمان كيف ما شفناها في الماتش الاخير مع الموزمبيق، كلشي غيدابز على شكون اللي غيماركي. ثم قال لهم في حاله ما توجتوا بكاس افريقيا مليون دولار لكل لاعب، مكافآت خياليه كدير الشك. كنشوف زعما لازم يفتحوا تحقيق في نيجيريا من اين له كل هذا. وغيدا باش يشهر عطى 21 مليون دولار مكافأة للموظفين والعمال والاداريين تاع المصانع والشركات ديالو، وهو داز على دابا شهر وناوي يدفع مكافآت خياليه لعناصر تاع المنتخب نيجيريا للاكثر، للعدد ديالهم اكثر من 28 لاعب مع الستاف مع المدرب. يعني القضيه تقدر توصل ليه حتى 40 مليون دولار مكافأة في حالة التتويج، وغيولي غير في شهرين حاط 61 مليون دولار غير مكافآت. ترى بزاف هادشي. ايلون ماسك اللي الثروه ديالو اضعاف ديال عبد الصمد رابيو، العام اللي فات في منصه تويتر طرد 1000 موظف، طردهم، قال لك غير باش يخفض التكاليف ويطلع من الارباح. والسي عبد الصمد رابيو ناوي يشتت 61 مليار يمين وشمال غير تداوروا مكافآت. شنو زعما يكونوا اخلاق المسلمين هي اللي دارت الفرق؟ ترى اكثر من نص على المنتخب النيجيري مسيحي اصلا. وانت اخي عزيز ما ناويش دير شي حركه زعما؟ لا نسيت، هو ما عندوش مع كوره. السلام عليكم.